افسرها يعني اطلع ايه؟ اطلع diagnosis. يبقى الدياجنوزس بيبدأ بايه؟ بجمع الملاحظات of observation وينتهي بتفسيرها. معلش الكلام ده مهم جدا، فيما بعد ببني عليه كل حاجة بعد كده. بجمع ملاحظات وافسرها. بقول لك دايما جمع الملاحظات في اي حالة. لو انت مثلا واخد نبطشية 24 ساعة ومطبق مش عارف ايه والكلام ده، هو جمع الملاحظات مفيش مشكلة، دونها، خد هيستوري وخد اكزامينيشن و... ودون اللي في الانفستيجيشنز كل حاجة. لكن لما تيجي تعمل انتربريتيشن لازم تكون في حالة سايكولوجيكال وفيزيكال ومنتال اوبتيمم. لازم تكون في احسن حالاتك. لازم تكون في احسن حالاتك النفسية والعقلية والجسدية، علشان تاخد قرار في مريض. انت دلوقتي هتعمل انتربريتيشن، هتقول له انت التشخيص بتاعك كذا. جمع ملاحظات زي ما تجمع براحتك ودونهم في الورقة، لكن ما تاخدش قرار الا لو انت كويس. افهم الكلام ده كويس. لو انت مش كويس قول خلاص انا هفكر شوية، سيبوني شوية، طب استريحوا. غير كده ما تاخدش قرارات في مرضى مش طوارئ الا لما تكون في حالتك في احسن الحالات. عملنا diagnosis في الفترة دي. احنا عندنا ما بين ال collection of observation وال interpretation ال differential diagnosis. ده ممكن نحطه برضه في مرحلة التحليل. بعد كده بعمل treatment plan. ال observation، ال diagnosis سوري، والتريتمنت بلان دول تحت بند الميديكال او السيرجيكال اوبينيون، الرأي الطبي. الرأي الطبي ده غالي جدا، مهم جدا وخطير جدا. انت بتبدي رأي طبي، ما بتقولش رأي، ما بقولش رأي احمد، بقول رأي الدكتور احمد اللي هو بيديني رأي الطب، مش رأيه الشخصي، مش رأيه مش مزاجه. فعلشان كده انا بقول لك لازم تكون في حالة كويسة جدا علشان تتكلم في الطب، عشان تقول العيان ده عنده كذا لازم تكون عارف انت بتقول ايه. بعد كده هحط تريتمنت بلان، ده ميديكال او سيرجيكال اوبينيون، رأي طبي. التريتمنت بلان هقسمها لكم على طول. انا يعني هي في مخي على طول كده ان انا عندي في حاجات سبورتيف عامه كده بنقولها للناس، متعلقه بالفيدنج، بالاكل والشرب، ومتعلقه بالحركه والراحه. وفي حاجات ديفينيتيف، دي غالبا بقى اللي يعني هم بيحتاجوا فيها الدكتور، اللي هو ميديكال تريتمنت، حاجه هياخدها في بقه، وانترفنشن او ميديكال ادفايس. هي بتبقى غالبا يعني الروشته اللي انت بتكتبها دي ادفايس، اللي انت بتكتبه ده ادفايس. انترفنشن دي حاجه بقى انت بتعملها بايدك، وهذا ما يسمى سيرجري. او ابليتيف اللي هو راديو ثيرابي بقى، اللي هو انت بتبوظ جسم العيان بس بتبوظ المرض اكتر منه. يعني انت في الراديو ثيرابي انت بتحرق جسم العيان، بس بتحرق التيومر، بتحرق الورم اكتر ما بتحرق جسم العيان. ده كده دي خريطة الطب. في التريتمنت بلان وانت بتحطها بالظبط زي الدايجنوزس، ما تشخصش
ما تكتبش خطة علاج الا وانت in your optimum psychological mental and physical conditions. غير كده ولا توصف خطة علاج ولا تشخص. جمع ملاحظات وشوف هتدي رأيك الطبي امتى، لما يكون الظروف مهيئة ليك. انا بقول الكلام ده بالذات للجونيورز، عشان ايه؟ هو بيبقى بيشتغل كتير، بيتحرك كتير، تعبان، فجمع الملاحظات. هنا بيبقى محتاج الايه، محتاج السينيور، محتاج السينيور، عشان مش عشان هو، حتى لو السينيور ده مش ما فيش فرق كبير قوي في النولج بينك وبينه، بس خلاص طالما في جونيور مفحوط يعني، بيشتغل كتير زي البلو كوت كده، عماله يعني، عمال يجمع، عمال يشتغل، عمال طالع نازل، يبقى ما ياخدش القرار. خلي السينيور اللي هو مستريح ده ياخد القرار. لما هو يبقى هو دي فرق في ده الفاليو بتاعت الكونسلتيشن، كونسلتنت علشان يدي القرار، عشان يوصف الرأي، عشان يكون الميديكال اوبينيون. مهم جدا الكلام ده. الكلام ده منطبق في الطب كله، وعندنا في جراحة المخ والأعصاب كل حاجة بتبقى أدق وأعمق و... و... يعني الملي فيها بيفرق. يبقى أنا اتكلمت النهاردة عن إيه هو الطب، الهيلث، الديزيز كخريطة عامة. المرة الجاية أقول إيه هو نيورو سيرجري، وايه هي النيورو سيرجيكال نوليدج والسكيلز اللازمه علشان تبقى successful neurosurgeon او عشان تبقى good neurosurgeon. Thank you.